السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم اليوم فيديو جديد، جيت نشارك معكم ان شاء الله هاد السواق هذا اللي درت في هاد الجلابه. ان شاء الله كما وعدتكم قلت لكم غنشارك معكم المراحل ديال هاد الجلابه كلها. قلت علاش ما نشاركش معكم حتى هاد السواق هذا البنات، راه ساهل، كنسميه زواق الرباطي على الراندا البنات. ها هو هذا، راه ساهل بالنسبة للمبتدئات. هو هذا البنات، راه خدمت شوية. نتمنى يعجبكم البنات. ولا كنتوا اول مرة كتشاهدوا هذه القناة ما تنساوش تضغطوا على زر الجرس وديروا اشتراك ولايك، وما تنساوناش حتى من التعليق. وهو هذا البنات الفيديو ديالنا ديال اليوم، يلا نبداو على بركة الله. انا البنات يلا نبداو على بركة الله. هنا راه كنخليو نفس المسافة اللي خلينا هنايا ما بين هادي وهادي، ديما نخليوها باش تجينا الزواقه هي هذيك. دابا انا غنحسب 8، دايرة 8 بيناتهم. ها هي 1 2 3 4 5 6 7 8. يعني غنخرج في هاد العوينة هادي، هاد العوينة اللي جاتني فيها 8 ما نخرجش فيها، نجي لهادي للجنب ديالها، الجنب ديالها هاي هي اللي غنخرج فيها البرة هادي البنات. غنخرج فيها البرة هي، نجيو خرجنا البرة هنا، نجيو لهاد العوينة اللي انفاس معاها، ها هي البنات نخشيو فيها البرة ونخرجوها في هاد العوينة اللي تحت الخيط. هاد في الخيط فين خرجناه ها هو، نخرجوها في هاد العوينة هادي مائلة، غنميلو بحال هكا، وهاد الجهة حتى هي غنميلو فيها بحال هكا. المهم غنخرج البرة في هاد العوينة هادي. دابا خرجنا الخيط في هاد العوينة هادي، ونجيو لهاد العوينة اللي en face معاها نخشيو فيها البرة ونخرجوها تحت هادي، خرجوها تحت هاد الخيط الزرق البنات. ها هو، ها هي هادي، خرجوها هنا. يلا البنات هنا خرجتها كما قلت لكم تحت هاد الخيط الزرق هذا، ونجرو هي هادي. دابا نجيو كما قلت لكم غنهودو مع هاد الصف هذا. دابا ملي كتديري هاد الخيط الاول صافي كيعطيك فين غتمشي وفين غتجي، صافي هي غتهبطي مع هاد الصف هنا، وهذا غتهبطي مع هاد الصف. غنديرو 3 دقات، دابا درنا وحده، غنجيو لهاد العوينة الثانية هي هادي. هي البنات ديما نتبعوها الصف من هاد الجهة، نتبعوا هاد الخيط اللي خرجنا، ها هي نخرجوها في العوينة اللي تابعاها هي هادي البنات. ها هي نجيو تاني للعوينه اللي تابعاها ثانية، ها هي الاولى الثانية، ها الثالثة. ونجيو البنات هنا دخل سالينا 3 دقات، ها الاولى ها الثانية ها الثالثة، هنا الاولى الثانية بقات لينا الثالثة، ها هي غنخرجوا في الثالثة وغنجيو في الخيط مائل ثاني هكا باش نسدو هاد الخديمه هادي، حيت عندنا فيها 3 دقات البنات. وهنا غنخشي البرة هنا ونخرجها تحت هاد الخيط الزرق، ها هو، ها هي البنات شفتوها، ها هي هادي. دابا غنجي نميل لهاد الجهة هادي باش نسدو هاد الدرس ديالنا البنات ديال هاد الخديمه هادي. ها هي كملنا 3 هكا هك. هنا دابا غنبداو نسدو، غنرجعو من هنا، ما غنبقاوش نمشيو في هاد الصف هذا، غنرجعو ثاني الصف هك من هاد الجهة البنات. انا غنضرب في هاد العوينة اللي تحت منها، ها العوينة فين وقفت، غنجيو لهاد العوينة اللي تحت منها هي هادي البنات. وهنا غنبقاو نتبعو هاد الخيط الزرق اللي خارج لينا من هنا، نبقاو نتبعو العوينة اللي تحت منها هي هادي البنات. نتمنى تكون واضحة لكم، نكون كنشرح لكم البنات مزيان. هي هادي. دابا هادي هي الدقة الثالثة، هنا خرجنا الثالثة، هنا باقي ها هي كتكون عندنا هاد العوينة ونفاص مع هاد العوينة صافي. دابا غنسدو هاد الخديمه ديالنا البنات، ها هي هادي، غنخشيو فيها البرة ونجبدوه من التحت، حيت دابا صافي سالينا الخدمة ديالنا هي هادي. هي هادي البنات كما قلت لكم، راه خشيت البرة في هاد العوينة هادي صافي، غنجبدوها من التحت، حيت دابا صافي سالينا هاد الخدمة ديالنا. هي هذه البنات، هي كتجي بهذا الشكل هذا. انا غنوري قلب الجلابه نوريكم. ها هي البنات فين خرجناها. صافي هاد الخدمة راه سالينا منها. غنحيدو هاد الخيط من البرا ونديرو لون اخر ان شاء الله. غنوريكم هنا كيفاش كتحزمي. كتخشي البرا فهاد، ها هي فهاد الخيوطه اللي عندنا هنايا، وكتلوي على البرا شي جوج مرات صافي، وكتجرش باش كنسد هاد الخدمة ديالنا باش ما تحلش لينا البنات. هي هادي نحزموا عليها، نديروا عليها غرزه اخرى، نسدوها بحال هكا، نزيرو مزيان، نعاودو حزمه اخرى باش نتاكدوا بان ما تحلش معنا البنات. صافي هي هذه البنات. انا غنقطعها. هذه هي خدمة ديالنا البنات. ها هي انا غندير معكم واحدة اخرى ان شاء الله. هنا غندير لون اخر، غنحيد هذا اللون هذا، ندير واحد اخر ان شاء الله. نكمل معكم. انا اختاريت هاد الالوان فهاد الجلابه هذه، اختاريت ندير فيها ثلاث الالوان. انا درت هاد القهوي البنات. ها هي فين وقفنا. غنحسبو تاني كما قلنا 8 دقات. ها 1 2 3 4 5 6، كتجيو للوسط الرويص ديال هاد الخديمه هادي اللي درنا في الاول. ها هي العوينة. هي نحسبو 1 2 3 4 5 6 7 8. هادي 8 هي هاد الرويص ديالها. غنجي لهاد العوينة اللي الجنب ديالها. هاي هي هذه البنات. انا نخرج البرا من هنا. هي غنجيو للعوينه كما قلت لكم ملي كنثبتوا الخيط الاول. هي هذه البنات. انا كما قلت لكم خرجت الخيط هنايا. غنجيو للعوينه اللي en face معاها، كنخشيو فيها البرا ونمشيو لهاد العوينة اللي تحت من هاد الخيط. هي هذه البنات، ها هي تحت الخيط هاد العوينة. غنمشيو مائل بحال هكا. ها هي هادي، نجرو البرا. كاين اللي كيدير هاد الخدمة كيديرها كبيرة على حسب الرانده. انا عندي هنا عندي 4 دقات. هذا هو الجهد ديالها البنات. الا كنتي عندك 6 دقات ولا 7 ولا 8 كاع تقدر ديري هاد المثلث هذا بالرانده هذا بهاد الخدمة، ديريه كبير البنات. تجي المثلث بالطرز الرباطي تجي كبيرة، حيت انا هنا عنديها 4 دقات. هذا هو الجهد ديالها. ها هي البنات، ها الاولى، ها الثانية، ها الثالثة. هي هذه البنات. انا غنخرج في العوينة اللي تحت من هذه باش نسدو هاد المثلث ديالنا البنات. غنجي لهاد العوينة هنا سالينا منها، ها هي عوينه تحت منها، غنجيو نسدو، نخشيو البرا هاد العوينة هادي ونمشيو للعوينه الاخرى اللي تحت الخيط. هي هادي البنات. دابا راه بقات لينا عوينه وحده، غنسدو كما درنا في هذيك الاولى، غنخشيو البرا وغندورو لتحت. هي صافي البنات، نحزموها هنايا كما درنا الخديمه الاولى. المهم نفس المرحلة كتعاود. وهذا هو البنات. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو ان شاء الله، تعجبكم هاد الزواقه هادي، راه كتجي زوينة وكتخدم بسهولة، تخدميها في شي جليليبه ان شاء الله. هي هادي هاد الخديمه ديال الحصيرة واللوايه، وزوقناها بهاد المثلثات هادو في الطرز الرباطي. المهم هو هذا البنات الفيديو ديالنا، كنتمنى يعجبكم. المهم البنات، هذه هي الخدمة ديالنا من بعد ما كملتها. هي كتجي على هذا الشكل هذا. هي هذه دخلت فيها ثلاث الالوان هما هادو. هي هذه البنات الخدمة ديالنا، باقا ما صلحتهاش، باقا ما كملتش، باقي ليا القب واللي باقي ليا البنات، باقا ما درتش فيه الطريس ديالو. وهذه هي الجلابه ديالنا البنات، نتمنى تعجبكم. في هاد الخدمة خفيفة راه كتخدم دغيا، نتمنى تعجبكم البنات. يلا بسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.